اهلا وسهلا بالساده المشاهدين، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو، حلقة ليست كباقي الحلقات. اليوم ما غاديش نتكلم على قناة وحده والمداخل ديالها، لا، اليوم غنتكلم على مجموعة قنوات والمداخل ديال هاد المجموعة ديال القنوات شحال كيوصل. المهم صراحة ماشي سهل ان يكون عندك العائلة كاملة في اليوتيوب، الام والابناء والاخوان. والمهم اليوم غنتكلموا على عائلة بوكريشه. القناة كاينه قناة امهم الحاجة اللي باقا ما حجاتش، ما مكتبش لها الله تمشي تزور داك المقام. كاين قناة ولدها عبد الوهاب، كاينه قناة مرت ولدها عبد الوهاب، كاينه قناة لبنى، قناة يسرى، قناة يوسف، اخت بوكريشه وتفتتخ. 7 ديال القنوات، فتنا 5 باش نقول 5 في عين العدو، تبارك الله اللهم بارك، 7 قنوات. هاد القنوات هادو مجتمعين، يعني المداخيل ديالهم مجموعين. ما شدوا في راسكم، ما تصدموش ما تصدموش ما تصدموش ليا حيت هادشي اللي غادي نقول لكم حقيقة. سمعتوني ولا لا؟ بزاف ديال الناس كيحسب لهم كنتفلاو. المهم هاد مجموعة قنوات، هاد العائلة اليوتيوبيه كاملة، فراسكم انهم يقدروا يوصلوا سمعوا ل 30 مليون شهريا مجموعين. ال minimum الا ما دخلوا والو كلهم مجتمعين ما كينزلوش على 20 مليون شهريا. هما 7 ديال القنوات ديالهم تبارك الله اللهم بارك. راه حنا كنقولوا تبارك الله، عندك يبقى فيكم الحال، راه كنقول لكم تبارك الله. المهم 7 قنوات مجتمعه لا يقل مدخولهم الشهري عن 40,000 درهم. اي يا خوتي 40,000 درهم، كحلو كحلو اي يا خوتي تبارك الله اللهم بارك. هي الصراحة شوية قاصحة شوية بنادم باش يتقبلها، ولكن راه هذه هي الحقيقة، الحقيقة التي لا مفر منها. je sais que بنادم مثلا ما كانش متوقع انه تكون المداخل بهذا الشكل بحال هكا، ولكن راه ما عندنا ما ندير الصراحة. راحة يا ودي، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. زعما سبحان الله، سبحانك يا جليل. يا ودي هادشي كامل هو اللي تيفسر لنا علاش هما ما يعني بالرغم من المشاكل وداكشي باقيين مستمرين. حيت بزاف ديال الناس كيقول لا كيفاش الاستمرارية، الاستمرارية حيت مستمرين، حيت لاقيين راحتهم في المشاكل، لاقيين الفلوس. هذا هو التعبير الصحيح، لقاو الفلوس كثيرة، وهذيك فلوس كثيرة تبارك الله وصلات على النبي، ما عارفينش كيفاش يتصرفوا فيها. اذا شنو تيديروا؟ كيشيروا يمينا شمالا، كيشيروا كيف ما جات القضية راهم غاديين معاها. وبزاف ديال الناس كيحسب لهم واش كنتفلاو. يا ودي راه ما كنتفلاوش، راه والله القسم الا كنقول لكم الحقيقة، الحقيقة التي لا مفر منها والتي لا غبار عليها. انا عارف بزاف ديال الناس ما حاملينيش علاش كنهضر على المداخيل وداك الشيء، ولكن راه تبارك الله راه عندهم المشاهدات، عندهم جمهور موسخ بحالهم بحال جمهورهم الصراحة. يا اما جمهورهم مدوز زينة المحارم في عائلتهم، او لا عندهم هادشي ديال التديوتيت عادي. ما كاينش، ما لقيتش شي تفسير انني نفسر هاد الناس هادو اللي كيتفرجوا فيهم، يعني شي وصف اللي نوصفهم به من غير هذا. اما انهم ديوتيين او لا انهم بحال كيتشابهوا، لانه لا يمكن ولا يعقل انه واحد الرباعه ديال الناس غيجيو يتفرجوا ويشجعوا التفاهة غير لا في سبيل الله. لا، ما غيجيو يشجعوك الا وهما بحالك، لان ما يشجعك غير اللي بحالك، ما يمكنش يجي يشجعك واحد ما كيشبهش ليك. باش نكونوا واقعيين، الله يرحم لكم الوالدين، بلا قوة الفهامات وداك الهضرة وداك الشيء. من الاخر عندهم جمهور بحالهم تيشبه ليهم، تيساندهم، واقف معاهم، لانه بحالهم. ابى من ابى وكره من كره. جمهور هاد العائلة يشبههم كثيرا، وان لم يكن يشبههم فهو مثلهم. المهم هاد الجملة هذه فسروا كما بغيتوا، واخا. المهم اييه اخوتي، اقل شيء 20 مليون شهريا، واكثر شيء يقدروا يوصلوا ل 30 ويقدروا يفوتوها. بوكريشه هاد الشهر هذا غيدخل اكثر من 10 ديال المليون سنتيم بوحدو. هذا بوكريشه بوحدو، الله يخليك. بنته كذلك ومثال، مراته كذلك ومثال. اذا راه مداخلهم خيالية، مداخل صادمه. عارف انه كاين الناس اللي غادي يقولوا لي ويلي هادشي كامل، يا خوتي هادشي كامل وما شفتو والو، ومازال ما شفتو حتى حاجة. انا كنقولها لكم، راه اتحداهم، شتي راه كنتحداهم انا دائما، كنقول لهم يخرجوا يكذبوني وما يقدوش. عارفين ملي كنقول داكشي اللي كاين ما يقدروش. التحدي الا التحدي ما يتحداونيش، عارفين انني ما تنجيبش ارقام من راسي او لا، بالعكس يعني تنعطي ارقام حقيقية، ارقام منطقية. اصحاب القنوات راه كيتفرجوا فيا، يعني عارفيني. بالعكس راه كاين قنوات اللي ما بغاوناش كاع نهضروا لهم على المداخل ديالهم، بحال ديك الغبية اللي خرجت نقز اللي قالت لك علاش تهضروا ما تهضروش طا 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 طا، لانهم هما تيكذبوا على الناس، تيقولوا لهم اليوتيوب ما فيهش فلوس. تنخرج انا تنكذبهم تنقول لهم لا كاين الفلوس. ايوا القضية ما راكباش، كيفاش هذا كيقول كاين الفلوس وهادو كينكروا؟ اذا يا اما انا كذاب يا اما هاد الناس كذابين. وفي نظركم شكون اللي غيكذب؟ غيكذب اللي كيقول كاين الفلوس ولا اللي كيقول ما كاينش الفلوس؟ ايوا خوتي شنو نقول لكم، لا اله الا الله. انا المهم انا كنحاول انني نفيق بنادم ويعيق بنادم وداكشي باش بنادم ما يتصيدش، ولكن باين ليا بنادم مقلوب عليه الكفة ومقلوب عليه البردعه، ما بغاوش يفيقوا للاسف للاسف للاسف. ايوا ماشي مشكل، على العموم كلشي زين خايب عبلاش. المهم الخوت خليت لكم الراحة ودوزوا بخير، والى فيديو قادم بحول الله.